وائل. انا حاجتك بس ماني بحاجتك. يا رباه يا طارق. انا حاجتك بس من بعد اليوم ماني بحاجتك. اي والله. إلا تبع لا تفكري انك جرحتيني، ما بعرف شو الجرح. كم مرة طلع لك هذا؟ كم مرة هذا الفيديو طلع لك بال explore على الزمة؟ عملوا لي tag لانه على الفيديو، مشان هيك شفته. قال لا تفكري انك انتي لقلبي جرحتيه، الجرح موجود من قبلك، انت ما عملتي شيء، انت بس غمقتي. يجي مين بيسد وبره. الوجوه الحلوة مليانة والناس الطيبة مليانة. وتمضي الحياة. بيعصر عليه ليمون. وتمضي الحياة. تعرف.